Exercice numéro 1. Première question, résoudre les équations suivantes. Petit a, 3x moins 5 égale moins 2 facteur x moins 1 plus x. Petit b, x moins 1, le tout au carré, égale 9. Deuxième question, résoudre les inéquations suivantes et représenter les solutions sur une droite graduée. Petit a, 3 facteurs 2 moins x inférieur ou égal x moins 2. Petit b, x sur 2 moins 1 strictement inférieur à x sur 6. Troisièmement, c'est un problème. Mohamed, Jamal et Fatima ont ensemble 100 ans. Trouvez l'âge de chacun d'eux, sachant que Jamal a 10 ans de plus que Fatima et que l'âge de Mohamed est égal à la somme des âges de Jamal et de Fatima. Commençons par la première question, résoudre les équations suivantes. Première équation, 3x moins 5 égale moins 2 facteur x moins 1 plus x. كما نلاحظ on a ici un produit 2 facteur x moins 1 هذا جدع. نشوفوا واش عندنا التعميل، واش عندنا شي اكسبريسيون معاوده 3x moins 5 هنا عندنا x moins 1 هنا عندنا x. اذا ما كاينش ان فاكتور كومون، اذا غادي نفكروا في لو ديفلوبمون النشر. اذا لو مومبر دو غوش عندنا 3x moins 5 نخليوه كما هو إيكال موان دو فاكتور إكس موان 1 هي ناقص 2 في إكس اللي هي ناقص 2 إكس. عاوتاني غنضربو العدد ناقص 2 في العدد ناقص 1. ناقص 2 في ناقص 1 عدد سالي في عدد سالي كيعطينا عدد موجب. ندير زائد 2 في 1 هي 2 زائد إكس. فوالا. دابا باش الطريقة ديال حل المعادلة شنو هي؟ كنعزلو إكس في واحد الجهة، يعني في واحد الطرف. بمعنى كنجمعوا الحدود التي تحتوي على إكس الحاجة اللي فيها إكس ها هما كنجمعوهم في واحد الطرف. إذا هذا ناقص 2 إكس زائد أو إكس غنديوهم للطرف الأيسر. إذا غندير 3 إكس ناقص 2 إكس غنحولو للطرف الأيسر، ولكن نغير الإشارة، غنبدل الإشارة غتولي زائد 2 إكس. هاد زائد إكس غادي نديه للطرف الأيسر، غادي نبدل الإشارة غيولي ناقص إكس. الأعداد في الطرف الآخر ناقص 5 نديه للطرف الآخر اش غيولي؟ نبدل الإشارة تولي زائد 5. إذا فوالا 3 إكس زائد 2 إكس ناقص إكس، يعني 3 زائد 2 ناقص 1. راه هاد ناقص إكس بحال عندنا ناقص 1 في إكس، بحال عندنا ناقص 1 في إكس. إذا 3 زائد 2 ناقص 1 كتعطي لنا 3 زائد 2 اللي هي 5 ناقص 1 اللي هي 4. إذا 4 إكس كتساوي 7. العدد إكس مضروب في العدد 4. إذا خصنا نقسمو طرفي المعادلة على العدد 4. 4x sur 4 égale 7 sur 4. الطرف الأيسر كنختزلو ب4 كتبقى لنا x. alors x égale 7 sur 4. إذا حل المعادلة هو العدد 7 على 4. La solution de cette équation est 7 sur 4. نخدمو المعادلة الثانية x moins 1 le tout au carré égale 9. درنا في الدرس المعادلة التالية x au carré égale a، بحيث a عدد موجب a est supérieur ou égal à 0. شنو كتعني؟ هاد المعادلة x au carré égale à a ça veut dire que x égale la racine carrée de a ou x égale moins la racine carrée de a. إذا حنا نعتبرو هاد x صغيرة حنا نقولو x au carré x كبيرة. جيد؟ راه بحال مثلا هاد اكس موان زي هي اكس، هي غرانت اكس، نقولوها غرانت اكس او كاري ايغال 9. غنطبقوا هاد القاعده، راه هو 9. اذا غرانت اكس ايغال لا راسين كاري دو 9 و غرانت اكس ايغال موان لا راسين كاري دو 9. وحنا هاد غرانت اكس راه هو اكس موان زي، يعني بمعنى ان اكس موان زي ايغال لا راسين كاري دو 9 و اكس موان زي ايغال موان لا راسين كاري دو 9. بمعنى الا كان عندكم واحد لا كونتيتي او كاري ايغال واحد العدد موجب، هذيك لا كونتيتي بمعنى هذه بين الاقواس ايغال لا راسين كاري ديال هذاك العدد اللي كاين في الطرف الايمن و موان لا راسين كاري ديال هذاك العدد اللي كاين الطرف الايمن. بمعنى x moins 1 le tout au carré égale 9. Ça veut dire x moins 1 égale la racine carrée de 9 ou x moins 1 égale moins la racine carrée de 9. X moins 1 le tout au carré égale à 9. Cela veut dire que x moins 1 égale la racine carrée de 9 ou x moins 1 égale moins la racine carrée de 9. Alors x moins 1 égale la racine carrée de 9.
9 est un carré parfait كيساوي 3 أس 2. إذا لا racine de 3 au carré اللي كتعطينا 3. Alors la racine carrée de 9 c'est 3. Ou x moins 1 égale moins la racine carrée de 9 هي 3. x moins 1 égale 3. غنديبلاسيو هاد ناقص واحد للطرف الأيمن غيولي 1. إذا x égale 3 plus 1. Ou x égale عاوتاني غنديبلاسيو ناقص واحد للطرف الأيمن غتولي 1. إذا ناقص 3 زائد 1. Alors x égale à combien? 3 plus 1 égale à 4. Ou x égale à moins 2. إذا حلول ديال هذه المعادلة تقبل حلين العددين ناقص 2 و 4. إلا رومبلاسينا مثلا x بناقص 2 عندنا ناقص 2 ناقص 1 غتعطينا ناقص 3. ناقص 3 الكل أس 2 غتعطينا 9 لأن ناقص 3 في ناقص 3 كتعطينا عدد موجب اللي هو 9. إلا رومبلاسينا عاوتاني x ب4 4 ناقص 1 غتعطينا 3 أس 2 كتساوي 9. هذه هي الطريقة بتطبيق العلاقة اللي درنا افون x au carré égale à a tel que a est positif. إلا بغيتو ديروا طريقة أخرى هي المتطابقة الهامة. شنو غديروا؟ غادي تردوا هاد 9 للطرف الأيسر. غدير مثلا x moins 1 le tout au carré moins 9 égale à 0. وهاد 9 هي 3 au carré. ودابا هنايا غادي نطبقوا المتطابقة الهامة رقم 3 اللي هي a au carré moins b au carré اللي كتعطي لينا a plus b فاكتور a moins b. هاد المتطابقة الهامة غادي نطبقوها هنا في الطرف الأيسر ديال المعادلة. إذا a هو x moins 1 الوغ غادي نديرو x moins 1 plus b اللي هو العدد 3 plus 3 فاكتور x moins 1 moins 3 égale 0. جيد. الوغ x moins 1 plus 3 اللي هي x plus 2 فاكتور x moins 4 égale à 0. إذا فوالا حصلنا على معادلة الجداء المنعدم إيكواسيون دو برودوي نول. غادي نقولوا هاد لو فاكتور هذا x plus 2 égale 0 ou هاد لو فاكتور égale 0 ou x moins 4 égale 0. x plus 2 égale 0 cela veut dire que x égale moins 2 ou x moins 4 égale 0 cela veut dire que x égale à 4. فوالا لقينا الحلول اللي لقينا قبيله هما moins 2 et 4. وفي التالي غادي نكتب l'équation admet deux solutions moins 2 et 4. لنحل المتراجحة 3 facteurs 2 moins x inférieur ou égal x moins 2. كما نلاحظ on a ici un produit. Ce qui fait on va développer ce produit. غادي نقوموا بعملية النشر. Alors 3 fois 2 égale à 6. 3 fois moins x égale moins 3x inférieur ou égal x moins 2. غادي نردو هاد x اللي كاين في الطرف الايمن غنردوه للطرف الايسر غيولي غنبدلو الاشاره غيولي ناقص x. الوغ موان 3x موان x والعدد 6 غادي نردوه للطرف الايمن غادي نبدلو الاشاره غيولي ناقص 6. الوغ موان 2 موان 6 موان 3x موان x كتعطي لينا ناقص 4x انفيريور ايغال موان 2 موان 6 اللي هي موان 8. عندنا العدد x مضروب في العدد ناقص 4. اذا خصنا نقسمو طرفي المتراجحه على العدد ناقص 4. الوغ موان 4x sur موان 4 موان 8 sur موان 4. ولكن حذاري اتونسيون. علاش؟ العدد ناقص 4 اللي مضروب في x هو عدد سالب. إذا ملي كنقسمو طرفي المتراجحة على عدد سالب يتغير الترتيب. l'ordre change. On avait inférieur ou égal on doit écrire supérieur ou égal. إذا في المتراجحة حضيو مزيان العدد السالب. إلا قسمتو على عدد سالب يتغير الترتيب. إذا moins 4x sur moins 4 on peut simplifier par moins 4 كتعطينا 1. إذا il nous reste x. Alors x est supérieur ou égal moins 8 sur moins 4 c'est un nombre positif. Alors 8 sur 4 égale à 2. إذا les solutions de cette équation sont les nombres réels. On a ici le symbole supérieur ou égal. Alors supérieur ou égal à 2. إذا حلول هذه المتراجحة هي مجموعة الأعداد الحقيقية الأكبر من أو يساوي العدد 2.
لان عندنا الرمز اكبر من او يساوي العدد 2. لنمثل الحلول على مستقيم مدرج، غادي نديرو مستقيم مدرج. اول حاجه غادي نمثلو العدد الصفر، ومن بعد لقينا اكس اكبر من او يساوي 2، نمثلو العدد 2 على المستقيم مدرج. 2 على يمين صفر، نمثلو العدد 2 اللي هو هذا، مثلا واحد وهذا. اكس اكبر من او يساوي العدد 2، المعنى ديالها اكس كياخذ جميع القيم اللي كبيره من العدد 2، يعني كيساوي 2 او اكبر. اذا الحلول هما على يمين العدد 2. اذا شنو غادي نديرو؟ غادي نلونو هاد لابارتي من جوج لفوق. فوالا لونا. بقى لينا دابا نديرو ان كروشي. واش غندير ان كروشي هكذا ولا نقلبو؟ هنا عندنا اكس اكبر من او يساوي العدد 2، بمعنى ان 2 حل لهذه المتراجحه. الا درت انا المعقوفه هكا، راه هاد المعقوفه كنقولوا لها بالفرنسيه ديريجي كونتر لي سوليسيون. لي سوليسيون فين راهما على اليمين، وهاد هاد المعقوفه راها ديريجي كونتر لي سوليسيون، زعما ضد الحلول، يعني كتشوف ضد الحلول. حنا بغينا جوج حل، اذا خصنا هاد المعقوفه il doit être dirigé vers les solutions، تكون موجهه في اتجاه الحلول، لان 2 حل حتى جوج داخل في الحل. اذا المعقوفه خص تكون هكذا، كنقولوا ليها معقوفه فيرمي، ولكن فيرمي في اتجاه الحلول، يعني كتشوف الحلول. هاد المعقوفه ديريجي vers les solutions، لان les solutions sont sur la droite. نمروا المتراجحه رقم 2 x sur 2 moins 1 est strictement inférieur à x sur 6. اش غنديروا؟ غادي نردوا هاد x sur 6، يعني لو تيرم كي كونتين x نردوا للطرف الايسر. اذا x sur 2 moins x sur 6، كنبدلوا الاشاره. اصغر قطعا هاد ناقص واحد نردوا للطرف الايمن غتولي واحد، كنبدلوا الاشاره. اذا اش غادي نديروا؟ غادي نديروا توحيد المقام. 6 مضاعف ديال العدد 2، لان جوج 3 كتعطينا 6. اذا هذا العدد الكسري الاول غنضربوا البسط والمقام في العدد 3. اذا اكس في 3 هي 3 اكس، عاوتاني عندنا ناقص اكس، والمقام يكون المقام مشترك اللي هو 6 اصغر قطعا من واحد. اذا بكل بساطه 3x moins x sur 6 est strictement inférieur à 1. نقدروا نضربوا طرفي المتراجحه في العدد الموجب 6. فوالا نضربوا في 6. ملي كنضربوا في عدد موجب لا يتغير الترتيب. اذا الا ضربنا هذا الشيء في 6 كنختزلوا ب 6 في الطرف الايسر. اذا كتبقى لي 3x moins x اللي هي نورمالمون نديروها ديريكتومون اللي هي 2x strictement inférieur 1 fois 6 هي 6. اذا 2x strictement inférieur à 6 cela veut dire que x est strictement inférieur à 6 sur 2. العدد x مضروب في العدد 2، اذا خصنا نقسموا طرفي المتراجحه على العدد 2. العدد 2 عدد موجب، ما كاين حتى مشكل، لا يتغير الترتيب. اذا x 6 sur 2 égale à 3. alors x est strictement inférieur à 3. اذا مجموعه حلول هذه المتراجحه هي مجموعه الاعداد الحقيقيه. عندنا الرمز اصغر قطعا، اذا الاصغر قطعا من العدد 3. Les solutions de cette inéquation sont les nombres réels strictement inférieurs à 3. Représentons maintenant les solutions sur une droite graduée. غادي نمثلوا العدد 0 ومن بعد نمثلوا العدد 3. قلنا الحلول هي مجموعة الأعداد الحقيقية الأصغر قطعا من 3. ها 3 الأعداد اللي صغيرة من 3 هما على يسار 3. إذا اش غادي نديرو؟ غادي نلونو هاد لابارتي من 3 لتحت. بقات لينا في لو كروشي الاكس اصغر قطعه من 3، كتعني ان اكس يخالف 3 واكس اصغر من العدد 3. اذا اكس لا يساوي العدد 3، بمعنى اكس ليس حل لهذه 3 ليس حل من متراجحه. اذا خصنا ما ندخلوش 3 في الحلول. الحلول فين كاينين؟ كاينين على اليسار 3. اذا خصنا نديرو ان كروشي هكذا ديريجي، يعني كونتر لي سوليسيون، ما كيشوفش لي لو كان نديروه مثلا هكذا لي سوليسيون سون سور لا غوش. اذا هاد لو كروشي ديريجي فيغ لي سوليسيون. اذا 3 حل، لا حنا 3 ليس حل. اذا خصنا كونتر لي سوليسيون. بهذه الطريقه نديرو المعقوفه. محمد، جمال et Fatima ont ensemble 100 ans.
trouver l'âge de chacun d'eux, sachant que Jamal a 10 ans de plus que Fatima et que l'âge de Mohamed est égal à la somme des âges de Jamal et de Fatima. بالنسبة للمسألة أنا كنوصيكم في امتحان جهوي ولا في أي امتحان شد قلم الرصاص أطر ليا شنو محمد جمال فاطمة اون اونسومبل سونطو. هذه معلومة مهمة، يعني بثلاثة بيهم عندهم 100 عام، يعني المجموع ديال الأعمار ديالهم راه هاد السونطو الأعمار. السؤال تروفي لاج دو شاكان دو، يعني أجد عمر كل واحد منهم، علما أن جمال a 10 ans de plus que فاطمة. جمال، لاحظوا جيدا، جمال a 10 ans de plus que فاطمة et que محمد est égal que l'âge de محمد، زعما العمر ديال محمد كيساوي لا صوم هاد محمد لاج ديالو هو لا صوم دي زاج ديال جمال اي فاطمة. لاحظوا جيدا شنو هي السمية اللي مذكورة بزاف ديال المرات. السمية اللي مذكورة بزاف ديال المرات هي فاطمة. لاحظوا جيدا فاطمة مذكورة هنايا، عاودة مذكورة هنايا، ومعاودة مذكورة هنايا. شحال ديال المرات مذكورة؟ 3 ديال المرات. جمال مذكور 2 المرات، لا حتى جمال هو مذكور، جمال 1 2 3. ولكن عندنا هاد فاطمة دائما قلنا مثلا جمال a 10 ans de plus que فاطمة، إذا خصنا نعبروا على جمال بدلالة فاطمة. وعندنا محمد عاوتاني داخله فيه فاطمة، إذا نعبروا على اللاج ديال محمد بدلالة فاطمة، بما يعني أن المجهول غنعطيوه لفاطمة، ما غاديش نعطيوه للجمال. حنا مثلا نفترضوا نقولوا فاطمة سوا إكس لاج دو فاطمة. حنا هاد فاطمة نديروا ليها غير اف. قال لك جمال a 10 ans de plus que فاطمة، إذا هاد جمال غنديروا له حنا جي. إذا هاد جمال راه زايد على فاطمة ب10 سنين، إذا هاد إكس خصني نزيد له 10. جيد. ودابا ندوز هادشي بقى ديرو في الواسخ ديطاي. لاج دو محمد، نشوفوا هاد محمد قال لك ايغال، حنا نحطوا امانه في الواسخ، هذا هو محمد، ولا كتب محمد كامله كما بغيتي. شنو هو لاج ديالو؟ قال لك لا صوم باللغه العربيه مجموع، اذا زائد غتجيب لي دير لي زائد، انا نديرو انا كاع بالاحمر كاع زائد ديالاش. وغير لاناليز، شنو هي لاناليز؟ لاج دو جمال لي زاج هي لاج ديال جمال. شنو هو لاج ديال جمال؟ و اكس زائد 10. حط لي اكس زائد 10 اي دو فاطمه، يعني لاج ديال فاطمه، ولاج ديال فاطمه هو شنو هو اكس. اذا فوالا. ودابا اش غدير؟ راه ماشي في الاول تبقى دير تخربق، بقى تجي بقى تكتب 100 عام. راه هاد 100 عام شنو هي لاج ديال فاطمه زائد لاج ديال جمال زائد لاج ديال محمد، يعني هاد اكس زائد هاد اكس زائد 10 زائد هاد كامل هاد الشيء غدير له المجموع. اذا هكذا زائد، يعني فاطمه هو اكس، جمال اكس بلس 10 اي محمد اكس بلس 10 بلس اكس. غادي تلقى الشيء كامل يعطيك 100. يعني غتطلع معادله، الصيغه ديال المعادله هي اكس بلس 10 بلس اكس بلس 10 بلس اكس ايكال 100. واش مفهوم؟ هذه مسألة سهلة جدا. إذا على بركة الله الشوا دو لانكوني، اختيار المجهول. سوا إكس لاج دو فاطمة، ألوغ لاج دو جمال إي. إلا كان فاطمة لاج ديالها إكس، راه جمال عنده 10 سنين دو بلوس، 10 ans دو بلوس. ألوغ جمال لاج دو جمال إي إكس بلوس 10. L'âge de Mohamed est égal à la somme des âges de Jamal et Fatima. Alors l'âge de Mohamed est quoi? Mohamed العمر ديالو هو مجموع أعمار فاطمة وجمال اللي عنده إكس زائد 10. إذا إكس بلس 10 بكل بساطة. لا ميز أون إيكواسيون شنو هي؟ هي هادشي كامل، هاد إكس بلس إكس باردون هي إكس ديال فاطمة زائد إكس بلس 10 ديال جمال زائد
x بلس x بلس 10 ديال اش؟ هاد لاج هذا ديال محمد، هذا ديال اش؟ ديال جمال، وهذا ديال سميتو ديال فاطمه. لا ما تكتبوش هادشي في الامتحان، راه غير درت لكم ديال الشرح. كتساوي هادشي شحال كيساوي؟ المجموع ديال الاعمار ديالهم اللي هو 100 عام. جيد. اذا انا غادي هادشي غير في الوثائق غير باش تفهموا صافي. اذا دابا جمع لي هادشي، شحال عندنا ديال لي زيكس؟ 1 2 3 4. الوغ 4 اكس بلس 10 هي 20. ندير هكذا هنايا معليش، بلس 20 ايكال 100. ودابا ندوزو للمرحله الثانيه اللي هي حل ديال المعادله 4 اكس بلس 20 ايكال 100. ريزوليسيون دو ليكواسيون 4x بلس 20 ايكال 100. غادي نردو هاد 20 للطرف الايمن غتولي موان 20. الوغ 100 موان 20. اذا الوغ 4x ايكال 80. 100 ناقص 20 هي 80. اذا x كيساوي 80 على 4 اللي كتساوي 20. اذا بكل بساطه الطريقه ديال حل المعادله راه ساهله. غتكمل دير 4x على x كتساوي 8 على 4 اللي هي x كتساوي 8 على 4 هي 20. جيد. اذا فوالا لقينا x كيساوي 20. x ديال اش؟ راه ديال فاطمه. فاطمه عندها 20 عام. اذا جمال شحال غيكون عنده؟ 20 زائد 10. لاحظوا جيدا، فاطمه عندها 20. اذا جمال غيكون عنده 20 زائد 10 اللي كتعطي لنا 30. ومحمد غيكون عنده لا صوم ديالهم. اذا 20 زائد 30 اللي هي 50. دابا جمع لي هاد 50 و 30 و 20 غتعطي لنا 100. جيد. اذا درنا التحقق. اذا فوالا التحقق غنديرو ليه. نقولوا لاج دو فاطمه اي 20. الوغ لاج دو جمال اي 20 بلس 10 ايكال 30. اي لاج دو محمد اي 50. اي لور سوم نو دون 20 بلس 30 بلس 50 ايكال 100. درنا التحقق، لقينا بان مجموع اعمار فاطمه وجمال ومحمد هو 100 عام. لقينا فاطمه كتساوي 20، زدنا الفاطمه 10 يعني 20 زائد 10 هو لاج ديال جمال كيعطينا 30، ولاج ديال محمد هو 50. لان علاش؟ هو المجموع ديال الاعمار ديال فاطمه وجمال، ولا الصوم ديالهم كاملين ديال الاعمار ديال فاطمه وجمال ومحمد هو 100 عام. اذا تحققنا من الحل. اذا بكل بساطه في التالي غادي تكتبوا l'âge de Fatima est 20 ans et l'âge de Jamal est 30 ans et l'âge de Mohamed est 50 ans.